خروج 23 ما تقبلش خبر كذب وما تحطش ايدك مع المنافق عشان تبقى شاهد ظلم. ما تمشيش ورا القطار عشان تعمل الشر وما تجاوبش قضية وانت مايل ورا القطار عشان تحرك وما تحبيش مع المسكين في القضية بتاعته. لو صادفت طور عدوك او الحمار بتاعه شارد ترد ليه. لو شفت حمار اللي بيكرهك واقع تحت حمله ويتراجعك في انك تفكه فاعرف انك لازم تفك معاه. ما تحرفش حق فقير تبعك في القضية بتاعته. ابعد عن كلام الكذب وما تقتلش البريء والصالح لاني ما ببرقش المذنب. وما تاخدش رشوة عشان الرشوة بتعمي اللي بيشوفه وبتعوج كلام الصالحين. وما تضايقش الغريب لانكم عارفين نفس الغريب لانكم كنتوا غرب في ارض مصر وست سنين تزرع ارضك وتجمع ملتها واما في السبعة فتريحها وتسيبها عشان ياكل الفرق وشعبك واللي يفضل منهم تاكلوا وحوش الصحراء. بالشكل ده تعمل بغيط العنب بتاعك وبشجرة الزيتون بتاعتك. ست ايام تشتغل شغلك واما اليوم السابع ففي تستريح عشان يستريح طورك وحمارك ويتنفس ابن عبدتك والغريب وكل اللي قلته لكم حافظوا عليه. وما تذكروش اسم آلهة تانية ولا يتسمعش من بقك. ثلاث مرات تعيدي في السنة تحافظ على عيد الفطير. تاكل فطير سبع أيام زي ما مرتك في وقت شهر أبيب لأن في خرجت من مصر وما يبانوش قدامي فاضيين. وفي عيد الحصاد أبكار غلالاتك اللي بتزرعها في الغيط. وعيد الجمع في آخر السنة لما تجمع غلالاتك من الغيط. ثلاث مرات في السنة يظهر كل الذكور بتوعك قدام السيد الرب. ما تبحش على خميرة دم الذبيحة بتاعتي ولا يبحش شحم العيد بتاعي لليوم التاني. أول أبقار الأرض بتاعتك تجيبه لبيت الرب إلهك. ما تطبخش جدي بلبن أمه. أديني بعت ملاك قدام وشك عشان يحافظ عليك في الطريق وعشان يجي بيك للمكان اللي أنا جهزته. حاسب منه واسمع لصوته وما تتمردش عليه لأنه ما يغفرش لذنوبك لأن اسمي فيه. ولكن لو سمعت لصوته وعملت كل اللي بتكلم بيه فحعادي أعدائك وأدايق اللي بيضايقوك لأن ملاكي حيمشي قدامك ويجي بيك للأمريين والحسيين والفرديين والكنعانيين والحويين واليابوسيين فأضيعهم. ما تسجدش لآلهتهم وما تعبدهاش وما تعملش زي عملهم لكن تفنيهم وتكسر الحاجات اللي بينصبوها وتعبدوا الرب إلهكم فيبارك عيشك وميتك وأزيل المرض من بينكم. وما تبقاش واحدة بتسقط ولا عاقر في أرضك. وأكمل عدد أيامك أبعد مخافتي قدامك وأزعج كل الشعوب اللي تيجي عليهم وأديك كل أعدائك يجروا منك وأبعد قدامك الضبابير فتطرد الحويين والكنعانيين والحسيين من قدامك. ما تردهمش من قدامك في سنة واحدة عشان ما تبقاش الأرض خربانة فتكتر عليك وحوش الصحراء. شوية شوية أطردهم من قدامك لحد ما تسمر وتملك الأرض. وأخلي حدودك من بحر سوف لبحر فلسطين ومن الصحراء للنهر لأني هزق لإيديكم سكان الأرض فتطردهم من قدامك. ما تقطعش معاهم ولا مع الآلهة بتاعتهم عهد. ما يسكنوش في أرضك عشان ما يخلوكش تغلط ليا لو عبدت الآلهة بتاعتهم فده هيبقى ليك فخ.